مرحبا، كيفكن؟ إلي من الصبح عم فكر شو بدي أطبخ أكلة تكون كتير سهلة وسريعة، وتحديدًا هلأ بلشت الدنيا على ربيع، فبدنا أكلات تكون خفيفة. فبصراحة حسيت إنه أظرف وأطيب أكلة ممكن إني أعملها اليوم هي فاصوليا باللحمة وجنبها رز، فخلينا نعملها مع بعض. هلأ أنا عندي جايبة كيس فاصوليا مفرزة، هلأ بدي أغسلها وخليها شوي تنشف من المي. بهي الأثناء أنا رح أقلي اللحمة، تمام، ونبلش طبخ. شو بدنا نضيف؟ هلا حضرت حاليا توم وبصل، بدي احط زيت زيتون، رح جهز بهاراتي اللي هي الملح والفلفل اهم شي عندي. هلا رح انزل بزيت الزيتون، بدي نزل البصل، وبدي نزل معه شوية توم، يعني تقريبا هيك. أنا هون عندي التوم بشتريه مفرز بس كتير ظريف، يعني بشتريه من السوبر ماركت. البصل، التوم، كل هاي الأشياء بتكون مفرزة، بس عن جد كتير طيبة طيبة وكتير بتختصر وقت بالطبخ. معلقة ملح، يعني هيك تقريبا، بس ما يطلع زيادة. وهلأ بدي أضيف الفلفل، بنقلبهم. هلأ طبعا أكيد بتعرفوا الملح والفلفل ما بنضيفهم لحتى اللحمة يبلش يتغير لونها، يعني تبلش تكون صارت تقريبا 3/4 استواء. وهلأ مثل العادة بدي أضيف شغلة أنا كثير بحبها، صرتوا بتعرفوني، اللي هي سمنة البقرة الحلوب، بنضيفها كمان لحتى تضيف ال flavor اللي هي النكهة الأساسية. وهلأ بدي أضيف الفاصولية. مثل ما انكم شايفين هي الأكلة عن جد من الأكلات اللي كتير كتير سهلة وسريعة، يعني هي أنا جايبتها مفرزة من السوبر ماركت جاهزة يعني، بس عن جد كتير كتير النوعية كتير ظريفة. هلأ رح أضيف صلصة البندورة، كمان هي بجيبها جاهزة من السوبر ماركت. وبنحرك. هلأ بدي أضيف شوية مي. وشوفوا قد ايه سماكتها، يعني انتو بتتحكموا بالسماكة، بتشوفوا يعني انه بتحبوها هيك، بتحبوها اسمك. في عالم بتحب المرقة تكون شوي أمرق، يعني انتو بتتحكموا بالنهاية، الناس أذواق، وبالنهاية أكيد كل حدا له طريقته بالطبخ. وهلا أنا رح غطيها واتركها تغلي على مهلها لحتى تستوي كلياتها مع بعضها وتتجانس وتتعقد وبرجع لكم. وهلا طبختنا صارت جاهزة، والريحة بتغوي بالأكل من كتر ما اني جوعانة ما عاد عم بعرف احكي، والريحة بتغوي بالقلب. بدي دوقها كيف طالعة. كثير طيبة، وكثير طالعة النكهة fresh، عن جد كثير طيبة. جربوها. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا من اللايكات، الدعم، التعليقات الحلوة، share للفيديو. Bye.